السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هعمل معاكم مكرونة، مش هسلقها ولا هحمرها، سهلة وسريعة في حلة واحدة، طعمها وريحتها روعة وغرقانة في الصوص. وقبل ما أبدأ ما تنسوش الاشتراك واللايك. حلة أو طاسة على النار، ده فلفل ألوان مقطعاه مكعبات صغيرة، وجزرة واحدة صغيرة بشراها، بصلة وسط بشراها، 3 طماطم كبار مقطعاهم مكعبات، معلقة توم صغيرة مفرومة، 3 معالق كبار صلصة، وهحط كيسين مكرونة اي نوع واي شكل انت عايزاه وبتحبيه. هقلب بقى كل ده مع بعض. احط التوابل، نص معلقة صغيرة فلفل اسود وكمون وكزبرة وبابريكا وبهارات ومرق الدجاج. هقلب كل ده مع بعض. انا نقلته في الحلة دي اكبر عشان لسه هضيف المية، وطبعا المكرونة لسه هتزيد، فحطيتهم في الحلة دي اوسع. هحط بقى مية بتغلي للمكرونة، وهقلب كل ده مع بعض، وهسيبها بقى تستوي على نار متوسطة. ميزة المكرونة دي ان هي بتتعمل في حلة واحدة وسريعة. بقطع المكونات كلها واحطهم في حلة واحدة مع المكرونة، واحط لها التوابل والملح واسيبها تستوي. يعني سهلة جدا، بس برضو ليها ميزة تانية، ميزتها ان انتي تعمليها تاكليها في نفس الوقت، ما تسيبهاش عشان لو اتسابت ما بتبقاش حلوة. المكرونة دي الصوص بتاعها بيبقى كتير زي ما انتوا شايفين كده، وبتتعمل تتاكل في ساعتها وهي سخنة، حلاوتها وهي سخنة. لو عجبتكم الطريقة وعجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك واللايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بألف هنا وشفا.